رأيك بالذهب؟ اللي كنت متزوجته قبل الاخير. الاخير الكابتن. اي، كان اذا يشوفني راسي يوجعني يجيب لي ذهب. اي، هو كان مطرب مو؟ لا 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 لا. اللي بالنص، لا المطرب ولا الطيار، هذا بالنص. بالنص. اللي ما اعرفه شو اسمه هذا اللي بالنص. اي، كان يشتغل، كان يعني تاجر كان. ايش قد ظليتي وياه؟ ظلينا سنتين يمكن. إيه، كان اذا راسك يوجع يجيب لي ذهب؟ اذا قاعدة بالسبا دا اسوي مانيكير، يعني اسوي تنظيف. اي، يقول لي هاي السيقاني راد لها حجول، يجي جايب لي حجول. اطلعي بسرعة بالباب، اقول له اطلعي اطلعي بسرعة بالباب، اقول له بس رجلي بالماء، يقول لي اطلعي دا. لا قلت له راسي يوجعني يجيب لي؟ يعني كل شو تريدين، ضايجه، احجز لك تسافرين. اذا ابكي هاي بعد واحد. احكي لا. راتب شهري كان وقدره طبعا. زوجك كان مسوي راتب شهري؟ اي، راتب شهري كان 13,000 دولار بالشهر. 13,000 يعني 130 ورقه. اي. كل شهر زوجك ينطيك راتب 130 ورقه. اي، وكل شيء هو يصرفه.